يا إلهي إنك على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على मुश्किल काम दस وعلى وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا अच्छा जी लाइव चल रहा है चल रहा है लो फिर तक ठीक है नहीं लगेगा जी जी हो गया